صلى الله على نبينا. جزاك الله خير. ما شاء الله خير. ما شاء الله استهلك ما شاء الله الامطار ما شاء الله تبارك الله. اسال الله في هذه اللحظه المباركه ان يتقبل منا جميعا وان يسعدنا جميعا وان يبارك لنا جميعا يا ربي. يا الله ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا جماعه خير مع نزول المطر نسال الله عز وجل لانها وقت استجابه. صحيح. فجميل ان يعني نرفع ايدينا لله سبحانه وتعالى ونساله ما نريد. لا تقول شوي اطلق وكثر. فاسال الله عز وجل ان يسعدنا في الدنيا والاخره. امين. لما نقول الله ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، اي الهي اعطنا في الدنيا احسن ما فيها واعطنا في الاخره احسن ما فيها وقنا عذاب النار، اي ادخلنا الجنه، يعني خير في خير وبركه على بركه. وكذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم لي أظن عائشة لما سألته الدعاء قال قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فإن كان لك عفو من الله فابشر بالخير. فأسأل الله عز وجل الذي يحب العفو أن يعفو عنا جميعا. قولوا آمين. اللهم آمين. الله يجزاك خير يا أبو حسان، يبارك فيك ويسعدك يا ربي يا الله في الدنيا والآخرة. جزاك خير يا أبو عمر وأبو حاتم على القراءة. أبو عمر الله يمسيك بالخير. هلا والله. يا مرحبا. يا مرحبا.